اكيد بيكون انه اسهل الطرق انه يقدم الطلاب. بقول لك بشكل عام ما حدا بحس بالوجع الا صاحبه، وكذلك انا من جهتي بقول ما حدا بحس بالنجاح 100% الا صاحبه، لانه هو اللي عانى. طبعا. بدنا لمحه صغيرة عن مسيرتك الكروية، بعرف انك ذكرتها كمدرب، وين دربت، شو دربت بشكل عام، مع العلم بالانجاز اللي عملته بكفر كريع. انا بديش احد بالانجاز ولا اكون ظالم ولا لحظة، فبدي انت تعرف عنه اكثر بشكل عام عشان نفوت فيه شوي للتفاصيل. قبل كفر كريع انا كنت مدرب لشبيبه بوعيل معاوية بال 2007. طبعا بال 2007 احنا يعني احنا اليوم موجودين 2026، نحكي عن سنين طويلة. خلال فترة تواجدي في معاوية برضه كنت ادرب فرق صغيرة في كفر كريع. احنا موجود، انا موجود من كفر كريع برضه من 2000 من 2004 2005. ما شاء الله عمر، يعني سنوات طويلة. بالنسبة ل